حياكم الله مشاهدينا الكرام، وموضوع للمداولة في هذا الأسبوع سيكون موضوع حلقتنا عن الحركة الثقافية بين الواقع والطموح. يسعدني ويشرفني أن يكون ضيفي في الاستوديو السيد عدنان البياتي الكاتب والصحفي. أهلا بك سيد عدنان. أهلا وسهلا، شكرا جزيلا على استضافتكم لنا في هذه الأمسية. وأيضا الضيفة السيدة ملاك الأحمد الكاتبة والروائية. حياك الله وأهلا وسهلا بك. حياكم الله وأشكركم لاستضافتي لهذه الأمسية الرائعة. خليني أبدأ وياك أستاذ عدنان عن الحركة الثقافية بشكل عام بالعراق وأيضا في مدينة كركوك والواقع الثقافي. نعم، الحقيقة الواقع الثقافي أو الحركة الثقافية في هذا الوقت ليس في مستوى الطموح. نعم. مثل ما نطمح أن يكون المثقف والحركة الثقافية وطبيعة عمل المثقفين في الوسط الاجتماعي. بالرغم من هناك كثير من البرامج وكثير من البرامج اللي تقوم بها المؤسسات الثقافية والإعلامية، إلا أنه نشوف لا ما نوصل إلى المرحلة اللي نطمح إليها في أن يكون هناك حركة ثقافية تلبي طموحات المجتمع وتلبي حاجيات المجتمع، ونصل إلى حالة أنه كيف ننقل المجتمع من الحالة الاعتيادية إلى الحالة اللي نرتقي بها بالإنسان العراقي بشكل عام. وفي كركوك باعتبار أنه جزء من الحركة الثقافية، هناك أيضا حركة ثقافية من قبل المؤسسات والاتحادات والمنظمات اللي تحت هذا المسمى، إلا أنه أيضا في الواقع لا تصل إلى الحالة اللي نتمناها لأسباب. هناك أسباب عديدة. نعم. تخلينا أنه نقف عند هذا المنعطف لتغيير الواقع الثقافي، لتغيير الحركة الثقافية. هناك نعرف من هو المثقف وما نعرف المثقف، دور المثقف، المثقف من المثقف ودور المثقف في المجتمع. إذا المثقف عرف ما هو دوره وما هو موقعه وما هي مسؤوليته في قيادة المجتمع إلى الحالة اللي نرتقي بها بالمجتمع، راح نشوف أنه نقدر نحقق الشيء اللي نوصل إليه. إضافة إلى ذلك من خلال سياق الحديث راح يكون أيضا الدعم المثقف. هل هناك دعم حكومي؟ نعم. دعم أكيد راح نحكي عن الدعم الحكومي وأيضا الحركة الثقافية وأيضا أبرز الأسباب والمعوقات. نعم. التي تقف عائق أمام الحركة الثقافية. فإذا تحدثنا عن هذا الموضوع، نعم، راح ندخل في محاور أنه نحدد أنه لماذا نحن نتحدث عن الواقع الثقافي الحالي وكيف نرتقي بالواقع من خلال. نعم. خليني أنتقل وياك ست ملاك عن ما هو المثقف وما هي صفات المثقف التي أشار إلها السيد عدنان البياتي. لو نريد نعرف المثقف، وخاصة أنت في الرواية الأخيرة أو التي تعملين بها تحدثتي عن المثقف وصفات المثقف وأيضا ما هي واجبات المثقف. صحيح. أنا ما أقدر أعرف تعريف كامل للمثقف لأنه راح تتعدد التعاريف، مجموعة تعاريف، وما أقدر أميز الفرد المثقف عن المجتمع أو أميزه عن مجموعة، لأنه هو يعيش ضمن مجتمع، وهذا المجتمع ما أقدر أقارن مثقف غربي يشبه مثقفنا الشرقي. فالفرد المثقف يعيش ضمن مجتمع، وعلى ضوء هذا المجتمع هو راح تكون عدة ثقافات. فأني إذا أقدر أجيب على سؤالك كنت أقدر أجيب على بطل روايتي إسماعيل، لأنه هو كانت عدة أسئلة فلسفية داخل الرواية، رواية مهرجان الببغاوات.
هي باكورة أعمالي الأدبية. فكان هو هذا يعني خلينا نقول من أهم الأسئلة اللي انطرحت داخل الرواية، هي ما هو المثقف ومن هو المثقف الحقيقي، وشلون أني ألقى هذا المعلم الروحي اللي يخليني ألقى الجواب عنده يعني. نعم. لو نتطرق للرواية، شنو ممكن محتوى يكون الرواية، أو ما هو الهدف من هذه الرواية؟ الرواية هو طفل يسرق كتاب، لأنه هو يعني يقع بصورة غلاف أحمر يعني الكتاب، فهو قبل لا يعرف يقرأ ويكتب، أو خلينا نقول إنه هو طفل، هو يقع بحبه، فيبدأ يدخل بهذا الشغف ويدور على هذا المعلم ويدور على هذا العالم. بس مع الأسف المجتمع اللي يحيط به يعني يحاولون إنه يكون قدر الإمكان ما يحقق أي أحلام من أحلامه. فاسم مهرجان الببغاوات اجى من إنه هو قد ما يروح على مثلا المهرجانات، مثلا الملتقيات اللي تصير، يشوفهم هم مدعين الثقافة، مو مثقف حقيقي. فلهذا هو شبههم بالطيور الزائفة الملونة، لأنه هو كانوا يعني يتنمرون عليه، يقولوا له مثلا عصفور الدوري، لأنه هو يعني خلينا نقول صغير الحجم، مثلا ما عنده ألوان، مو مثل الببغاء مشع بالألوان وحلو، الناس يعني يلفت النظر. فلهذا هو تمنى يصير من عصفور دوري إلى ببغاء. بس بعدين من اقترب شاف هواية من أدعياء الثقافة، فيعني هو تعذب مثل. نعم، واكيد هي بالتالي قد تكون ضد التنمر أكيد السائد في المجتمع. خليني ارجع وياك استاذ عدنان، وطرقت الى نقطه حول ابرز المعوقات او الاسباب التي تقف حاجز امام الحركه الثقافيه وتطور الثقافه في المجتمع. نعم، هو لابد ان قبل ما اجاوب على هذا السؤال ممكن ان ندخل في السؤال السابق اللي تحدثت به، وهو انه لازم نحدد من هو المثقف. نعم. المثقف اللي وصلنا الى الحاله اللي نريدها احنا، او اللي نوصل الى بالمجتمع. المثقف لازم هو المعلم والتلميذ. المثقف يمكن ان يكون معلم وتلميذ في حياه المجتمع، يعلم ويتعلم. ان يكون المثقف، هذا المثقف، الرجل المثقف، انه اذا ترفع عن صغار الامور راح نشوف يكون عندنا مثقف بالمستوى راقي. المثقف ايضا من يتقبل الراي والراي الاخر. كلنا نختلف في الاراء، ولكن اختلاف الاراء لا يفسد للود قضيه. فاذا نتقبل المثقف من يتقبل الراي والراي الاخر ويجيب على هذه الامور ويحترم رأي الآخرين، ويتقبل النقد. أيضا دائما نشوف على وسائل التواصل الاجتماعي أو من خلال الأمسيات أو الندوات والمؤتمرات اللي نقيمها، يكون هناك نقد إلى المثقف أو إلى حركته أو إلى بعض جوانب حياته. نعم. الثقافية نقصد بها. فيجب أنه يتقبل بروح الرياضية، بالمقابل أنه أيضا يكون يمارس النقد البناء وليس الهدام. نعم. يعني أنا من أنتقد حالة حضارية أو حالة سلبية في المجتمع منها، أو في الجهاز أو في القضايا التنفيذية، أن أكون الخطاب اللي أكون به الخطاب اللي يبني ولا يهدم، ونعتمد التهذيب وليس التجريح. أيضا هذا يعني لازم يكون عندنا المثقف. المثقف ليس فقط من يحصل على الشهادة. أيضا الشهادة العلمية أو الشهادة الأكاديمية والكذا تنطيك في اختصاصك، وممكن أن تترقى فيها في الترقية الوظيفية وغيرها، لكن أيضا هو جزء مهم، ولكن ليس الأهم أنه تكون هناك أيضا أمور أخرى تنخلق وأجواء لهذا المثقف من خلال التعلم والقراءة والاستزادة وكذا. لأن هنا ندخل في موضوع أستاذي الاختصاص العام والاختصاص الخاص. أنا من أكون أكاديمي أو أكون عندي شهادة معينة في اختصاص معين، مهندس أو طبيب وكذا، هذا اختصاص الخاص. ولكن المثقف إضافة للاختصاص الخاص لازم يكون عنده اختصاص عام.
الاختصاص العام هو أنه من كل شيء نتعلم شيء ونقدمه إلى المجتمع ونعلم المجتمع أو نقود المجتمع بهذا الاتجاه. المثقف من يمتلك من الخزين من المعلومات، يعني يرجع إلى التاريخ، يرجع إلى الماضي، يرجع إلى المدارس الفكرية وكلها وتناقش، فيصير عنده خزين أيضا. هذه الأمور راح تخلينا أنه نوصل إلى مرحلة أنه نخلق نخبة، وهاي النخبة هي اللي تغير المجتمع في الجانب الثقافي، في الجانب الاجتماعي، في كل مكان. وحتى نغير الواقع اللي نتحدث عنه أو اللي راح نتحدث عنه، يجب أنه نحن نذهب إلى المجتمع. يعني الآن من خلال الواقع اللي موجود نعقد ندوة أو مؤتمر أو أمسية في قاعة معينة أو مكان معين مغلق، إحنا نفسنا نتبادل المعلومات. الشاعر يقرأ للشاعر والكاتب يتحدث عن قضيته إلى الكاتب الآخر، لكن أنه إحنا المهمة الثقافية يجب أن نصل إلى المجتمع، فإحنا نروح إلى المجتمع. في المسرح أكو مسرح الشارع يسموه. نعم. والمسرح الشارع وأنه أنا ما أقدر أجي إلى المسرح اللي في مدينة معينة أو في مكان معين ويكون هذا مقيد بكذا شغلات ومكلف وبطاقة تذكرة، لكن لما أروح أعرض في ساحة وفي شارع والمجتمع كله يشاهد، أنا نقلت هذا الموضوع. هذا لو نطبق على الثقافة نوصل إلى الثقافة. أما المعوقات اللي تعيق المثقف، يعني إحنا نقول الله يساعد المثقف. فأني في مقال افتتاحي أنه نقول طريق الثقافة شاق. نعم. الصحفي والمثقف خصوصا سيان، مساكين، عاشقين، ليس ككل العاشقين، هائم، مجنون، يحب بدون تفكير وعقل للعواقب التي تحصل له، فقير بكل ما هذه الكلمة من كرم، يعطي بسخاء ودون مقابل، ومرات ينطي وقته وصحته وحتى قد يكون عمره يكون في هذا الاتجاه. لكن بالمقابل لما ما يشوف أنه ماكو دعم، يعني بصراحة ما نتحدث عن الواقع نشوف في البرامج الانتخابية، في البرنامج الحكومي وغيره، نتحدث عن الخدمات والقضايا الاجتماعية والرواتب أو يعني نعم. زيادة الفرد يعني شلون ننقل به، لكن لا نتحدث عن كيف نبني هذا العقل العراقي أو هذا العقل اللي موجود. راح نتطرق لهاي المواضيع ونتطرق نعم. اليوم إيش قد ممكن الثقافة تكون داعمة للمجتمع لتغيير السياسة ولوضعها في نمطها الصحيح، خاصة اليوم المجتمع من يكون مجتمع مثقف ينعكس إيجابا على السياسة والاجتماع والأمور الأخرى. خليني أنتقل وياك ست ملاك، ممكن اليوم المثقف بالوقت الحاضر اختلف عن المثقف بالوقت السابق؟ شنو الممكن اليوم اختلف مع التواصل الاجتماعي، مع نمط الحياة؟ اليوم نشهد مظاهرات، المظاهرات تكون مؤثرة حتى في القرارات السياسية واللي يقودها هم ناس مثقفين. اختلاف المثقف بين الماضي والحاضر من ناحية التفكير، من ناحية انعكاسه على المجتمع. أكيد هو مثقف الأمس أكيد ما راح يشبه مثقف اليوم ولا راح يشبه مثقف الغد. حقيقة الشباب حاليا بهالوقت بما أنه يعني أنا أعاصرهم، عندهم أفكار حلوة، أفكار يعني تساعد وبيها دعم خاصة المجتمع اللي أنا أعيش به، الشارع كركوك الثقافي. فحقيقة أنا كمثقفة مثلا كنت بالسبعينات أو بالثمانينات في الحقبة الماضية، كنت يمكن أتلقى العلم من مدرسة أو من مخرج واحد بس. هسه لا، صار التواصل الاجتماعي كلش هواية، صارت طرق المعرفة كلش هواية، وأقدر أني أكثر من دراسة أو أكثر من يعني مثقف أني ألتقي به. وحقيقة أريد أتطرق يعني أريد بما أنه يعني طالعين إحنا على الهواء، أريد اللي يسمعني مثلا أصحاب السلطة يسمعونا إحنا الشباب، لأنه عندنا أفكار وعندنا
وهالأفكار اتطبقت. بدينا نشوف مسرح الشارع، بدينا نشوف سينمات، رجعت الكركوك، بدينا نشوف ملتقى للأفلام، بما أني يعني اشتغلت 3 أفلام أنيميشن، وأنا أيضا كتبت قصة، يعني هم قصة فيلم عن الواقع، مثلا الأيزيديات والواقع الحقيقي. فأشوف دوري أني كمثقفة مثلا أريد أغير فد شيء، أنا بقصتي اللي أطمح أنه أحد شركة إنتاج تدعمها وتسويها فيلم، أغير أو أعدل أو أضيف قانون جديد، القانون العراقي. فالمثقف يقدر يوصل لهالمرحلة، يقدر يضيف ويعدل ويقدر يأثر. حقيقة من يعني مثلا الأفلام الأنيميشن اللي اشتغلناها بكركوك، يعني ما كنت أعرف بصراحة أنه بكركوك أكو هذا الكم الهائل من الشغوفين، من الناس المحبين أنه كركوك تتطور. تشوف شباب صغار، يعني خلينا نقول بعمر العشرينات، تشوف الشغف مالتهم بس أنه يريدون يسوون شارع ثقافي مثل شارع المتنبي اللي ببغداد، يريدون يسوون مكتبات وملتقات، ملتقى أعتذر، وأيضا نحتاج إلى مثل ميدان ونستضيف به شخصيات كبيرة، أنا ممكن كشابة أقدر أستفاد منهم، من معلوماتهم، من ضيوف كبار حتى الفنانين. يعني نحتاج إحنا بصراحة هيك أماكن. صح هي بدت، بس نحتاج أكثر ونحتاج دعم أكثر. أكيد إحنا راح نحكي على الدعم الحكومي وأيضا دور لجنة الثقافة البرلمانية وتشريع القوانين مثل ما ذكرتي. أستاذ عدنان، لو تحدثنا اليوم على نشاطات اتحاد الأدباء وأيضا الملتقى وأبرز النشاطات اللي يقوم بها اليوم المثقفين في محافظة كركوك وأيضا الكتاب والصحفيين. بالنسبة لاتحاد الأدباء، ولو أنا المفروض أن ما أتحدث عن هذا الموضوع، لأنه الطابع مالتي هو الطابع الصحفي باعتبار رئيس تحرير مجلة الثقافية، ولكن علاقتي بالاتحاد بأنه أنا أيضا كاتب، إضافة إلى كوني إعلامي وصحفي، أيضا كاتب ونكتب شعر والقصة القصيرة، وصدرت لنا مجموعتين، مجموعة سيمفونية الميلاد اللي هي مجموعة شعرية، وكتبوا عنها أيضا النقاد مثل عدنان أواندلس الناقد الكبير، أستاذ فهد عنتر والأمور. فالاتحاد عنده أنشطة ويمارس دورة أسبوعيا، يلتقي بمجموعة المثقفين والأدباء والكتاب ويقيم لهم الأمسيات كل سبت صباحا، يقيم الأمسيات وتوقيع كتاب لما تصدر رواية أو يصدر كتاب شعر أو يعني أي شيء. اتحاد الأدباء وكتاب العراق هم اللي فرع كركوك يقومون بهاي الأنشطة، إضافة إلى زياراتهم أيضا لرعاية الفنانين المرضى، كبار السن، الراحلين، يروحون إلى عوائلهم ويلتقون بهم. لكن أنه كل عملنا الإعلامي والثقافي وفي كركوك ما يوصل إلى الحالة الطموح اللي تحدثنا بها في بداية نعم. الدعم الحكومي، الدعم الحكومي، احكي لنا عن الدعم الحكومي. هو هذا النقطة الأساسية. نعم. بأنه السبب بأنه كلنا نعتمد على التمويل الذاتي في الصحافة، في طبع المجلة، في طبع الكتاب، في إقامة الأمسيات، نعتمد على التمويل الذاتي للمثقف نفسه وللاتحاد أو لجريدة اللي نصدرها مجلة آفاق ثقافية. مع الأسف دائما الأبواب موصدة، ولما نريد نوصل هذا الشيء لحد الآن ما شفنا الحركة اللي تخدم أو تمول الجانب الثقافي والحركة الثقافية، مع العلم بأن كركوك سابقا وحاليا يعني إلها دور ومكانة في المجتمع العراقي وفي المحافظات الأخرى مثل بغداد، الموصل، البصرة، ذي قار. عندنا احنا كركوك
قلعة ثقافية حصينة ورصينة، وخرجت من الأدباء والمثقفين على المستوى العربي والعالمي. لما نجي نشوف الرواد والكتاب والشعراء وجليل القيسي وغيره الله يرحمهم، نشوف أنه كذا. لكن نطمح ونتوقع ونناشد دائما كاتحاد أدباء أو إحنا يعني إعلاميين بأنه يجب أن هناك دعم حكومي، ويكون في البرامج الانتخابية، في البرنامج الحكومي، ويعني في كل شيء، وعلى أرض الواقع وليس على أرض وليس يعني شعارات الألوان فقط. والشعارات. لأن الشعارات ولا ما وصلتنا إلى نتيجة. وكل ما يقومون به هو جهد شخصي وفردي وتمويل ذاتي، حتى نقول أنه الثقافة باقية تمرض ولكن لا تموت. نعم. خليني أرجع وياك سيدة ملاك، شلون تشوفين اليوم تقبل المجتمع أو الجيل الجديد للثقافة، للرواية، للشعر، للكتاب، خاصة نحن نعيش اليوم بزمن التواصل الاجتماعي، زمن اختلاف الأفكار، بعد الرواية اليوم مؤثرة بالشارع، التقبل، شلون أنتم تأثيركم تحسين التأثير اليوم تأثيركم قوي تجاه الشارع، تجاه الشباب، تجاه تطلعات الشباب؟ يعني هو مو بذاك القوة اللي احنا نطمح لها، لأنه كثرة الناس اللي تعلق واللي محتواهم فارغ، ومع الأسف احنا نعيش بنظام تفاهة كلش كبير، فما عندنا هذا الحيز لنا. بس نطمح إن شاء الله نغيره، وأكيد أكو تأثير. يعني من طرحت الرواية صح هي على مستوى محلي، يعني مو مستوى عالمي مثلا، بس شفت إقبال حلو من الشباب بالجامعات. مثلا أنا سويت ملتقى وحكينا هيك على الرواية وشي، وبعدين أكو هنا مثل الكافيهات نقعد نتناقش ويا الشباب. لا حلوة، عندهم أفكار، عندهم طموح حلو. الحركة الثقافية اليوم كركوك يمكن تختلف عن باقي المحافظات مثل ما قال أستاذ عدنان، باعتبار كركوك اليوم بها تنوع ديني، تنوع أثني، تنوع قومي. شنو ممكن يخلي كركوك مميزة بهذا التنوع، خاصة ممكن الكل قومية الكل دين إلى فد ثقافة أو إلى فد خصوصية إلى فد عادات وتقاليد تختلف عن الآخر، شلون هذا ينطي زخم للتنوع الثقافي؟ التنوع اللي موجود بكركوك بصراحة هو فشي كلش حلو، لأنه مثل ما ذكرت أنه عندنا ديانات مختلفة، عندنا قوميات مختلفة، وكل ديانة وكل فد قومية عندهم تاريخ حافل من الآثار، من القصص الحلوة. بصراحة هم أني يعني راح أطرح يمكن لأول مرة، إحنا بدنا نشتغل على فيلم حاليا على ثقافة، على آثار كركوك وعلى قلعة كركوك، واحنا ذاكرين كل الديانات اللي موجوده بها، وان شاء الله يعني راح يعجبكم الفيلم. فالتنوع هذا ما موجود باي محافظه، عندنا اطياف متعدده هنا، لا ان شاء الله حلو. ان شاء الله اكيد نتمنى لكم التوفيق. خليني ارجع وياك استاذ عدنان، طرقت النقطه كلش مهمه بان دائما السياسيين، خلي اذا احنا نريد نربط اليوم الثقافه بالسياسه، برنامج الانتخابي خدمي، تعيينات، كهرباء، نعم. ماء، لكن مغيب تماما الجانب الثقافي. اليوم احنا لو نريد نربط الثقافه بالسياسه، او ايش قد اليوم ممكن الثقافه راح تاثر بالسياسه، وخاصه احنا عندنا وزاره الثقافه، شلون ممكن اليوم نشوف دورها؟ اضافه الى هذا احنا عندنا لجنه الثقافه البرلمانيه اللي هي تخص تشريعات تماس مع حياه المثقفين. اكو نقص تحس بالتشريعات تبرز على بقيه المحافظات نعم. او الثقافات الاخرى في المحافظات الاخرى. نعم. لانه كل واحد من هذا اللي نتحدث عنهم في مسائل التنوع القومي والديني يعني بكلها مسائل لهم تاريخ دا يصب في هذا المنبع، فجعلت كركوك انه تكون محظوظه لانه عراق مصغر، أن يكون فيها التنوع حالة مفرحة وحالة تضيف لنا شيء
نعم. وليس نقيصة أو كذا أو تناحر أو كذا، ولا بالعكس. وإنما الآن من نجي إلى صحيفة أو مجلة معينة مثلا نريد نكتب بها، نشوف أنه الشاعر الكردي والشاعر العربي والشاعر التركماني والشاعر الكلدو آشوري مثل ما يطلقون عليهم، نشوف كلهم موجودين في هذا. ما نرجع إلى أنه هذا الشاعر شنو قومته شنو كذا كذا، وإنما الإبداع اللي موجود عنده، الثقافة اللي موجودة عنده كذا تغنينا، توحد الثقافات وتصب في هذا الجانب. أما بالنسبة أنت تحدثت أنا عن البرامج لحد الآن إحنا ما شفنا حتى في اللجنة البرلمانية الثقافية والكذا نسمع فلان صار رئيس لجنة صار أعضاء لجنة، إلا أنه لحد الآن ما شفنا فد مشروع أو مقترح يصدر من اللجان البرلمانية ويقول هذا على نصوت عليه بمجلس النواب ونحوله إلى البرنامج التنفيذي اللي هو مجلس الوزراء ويصدر هكذا. نقطة واحدة موجودة أنه منحة للشعراء والأدباء والفنانين والصحفيين، هذا كانت تمنح سنويا. العام في السنة الماضية قالوا أنه يمنحوهم، فشقد كان يصير اللي هي كانت مليون تصير 1,200,000، تحولت من 1,200,000 إلى 600. لما توزعت المنح على المكافأة، وأنا بوقتها سميتها المحنة، على الشعراء والأدباء والكتاب والصحفيين بشكل أساء إلى آلية التوزيع إلى هذه الشرائح المثقفة والواعية بأنه فهاي أبسط شيء يعني. فما شفنا لحد الآن على أرض الواقع أو لمسنا أو شفنا مقترح أو موضوع يخص هذا. دائما الجوانب الثقافية مغيبة، وبالبرامج الحكومية مثل ما تحدثنا قبل شوية أيضا ما شفنا هناك حركة. أكو بعض الشغلات اللي ما تداوي الجرح خلينا نقول، يعني لما معظم مقراتنا مقر الاتحاد ومقرات كثيرة لمؤسسات ثقافية هي مؤجرة تأجير، يعني مو مقر الدولة مخصصته أو نعم. من الدولة أو من عقارات الدولة. إلا أنه في الأيام الأخيرة أو الفترة الأخيرة السيد محافظ كركوك يمكن نقابة الصحفيين ومنظمات أخرى كذا انطوهم إلى يعني عندهم مقرات أنه يمارسون بها دورهم، لكن هذا ما يسمح لنا أنه نقوم بها مسارح ونقوم مهرجانات ومؤتمرات. يعني شغلة فقيرة، يتطلب أن يكون هناك وقفة جدية بالبرلمان يعني بالتنفيذي الحكومي مجلس الوزراء أنه لدعم هذه الشريحة. نعم. هذه الشريحة. نعم. ست ملاك، اليوم الروايات، هناك بعض الشباب يطلع إلى اقتناء الروايات وشرائهن، لكن كروائيين اليوم ممكن مسألة الطباعة اكو تنسيق مثلا ويا جهات حكومية، مطابع حكومية لتسهيل امر الطباعة، بالتالي يمكن اكو كثير من الشباب يكتبون روايات ويكتبون، لكن تبقى هي حبيسة الرفوف، حبيسة العقول، ما تنتشر بسبب تكاليف الطباعة وغيرها. صح. بصراحة راح نتطرق لها، بس بالنسبة للجنة الثقافة البرلمانية ممكن أنه يقدرون يعني يسنون مثلا قوانين. أنا كواجهة للمجتمع، نعم. كمثقف أنا كواجهة للمجتمع، أنه يسوون قوانين مثل توزيع قطع أراضي، مثل معاش تقاعدي. يعني ممكن هذا الشيء إنه أمور ضامنة. نعم. أي أكيد، أنه أنا أكون محمية بقانون يحميني، أنه أنا اليوم أكتب ممكن باكر يصير عندي كذا ظرف، يعني أكيد إذا مثلا مالي، بس أحتاج هذا الدعم من الحكومة، لأنه أنا أنطيت كثير أمور. أكو تنسيق بين المثقفين في كركوك وباقي المحافظات للضغط على الحكومة لتشريع هكذا قانون؟
بصراحة لأنه يمكن أني مو كلش قديمة وضليعة بالموضوع مثل أستاذ عدنان، بس أنا بصراحة ما شايفة هذا الدعم. وبالنسبة للمطبوعات هي بصراحة مكلفة، بس نشوف بغير دول مثلا عندنا هسه منشورات معرض القاهرة الدولي اللي هسه حاليا دي يصير مجانا. يجون على أي شاب يقرون أكو نقاد يقرون الرواية، إذا عجبتهم هم يتحملون كافة التكاليف. احنا بدنا نشوف بصراحة اللي احنا الموجودين هنا الدور النشر ما شفت هيجي، وبصراحة كلش مكلفة يعني. نعم، وهذا طبعا يبقى عائق أمام أكيد هاي أهم عائق يعني بصراحة. نعم. أستاذ عدنان، قبل لا نختم، إذا عندك رسالة تحب توجهها أو كلمة أخيرة بخصوص المثقفين، دعوة منك للمثقفين، نشاطاتكم، على شنو تتوجهون ممكن لأكثر يفيد المجتمع بالمرحلة القادمة، خاصة في ضوء تغيير فكر الشباب، شلون ممكن احنا نكون داعمين أو مؤثرين بالمجتمع أكثر؟ نعم. لك الكلمة. بالنسبة بس فقرة أخيرة. نعم. قبل ما أجعل الخاتمة. نعم. في كل المحافظات من البصرة إلى الكذا، في كل المحافظات تعقد مؤتمرات ومهرجانات منوعة شعرية كذا كذا كذا، من خلال التحرك الثقافي للمثقفين والمؤسسات الثقافية في كركوك. لحد الآن قدمنا أكثر من مقترح لأن نعقد مؤتمر أو مهرجان فني عام يشمل كل التنوع اللي موجود عندنا، وهذا تاريخ وين عرضه، مثل ما يصير مهرجان في الناصرية أو في مهرجان في البصرة في الكذا، لكنه كلها باءت بالفشل، وحتى توصل إلى وزارة الثقافة وترجع بأعذار كذا ما شنو. فإحنا إن شاء الله رغم كل الظروف نقول علينا إحنا كمثقفين أن نتسلح بثقافتنا وبصبرنا وبإيماننا بأنه تغيير المجتمع لابد أن يكون من قبلنا، ومثل ما قلنا أن نكون معلمين وتلاميذ في هذا المجتمع، ودعم حركة الشباب اللي تحدثت عنها السيدة ملاك. حركة الشباب أنه حتى عندهم إمكانات وعندهم إصدارات، لكن أنه ما عنده الإمكانية لأنه عاطل عن العمل أو ما متعين أو كذا. فأرجو أنه يصير التفات لهذه الشريحة، بأنه مثلا تتمنى مؤسسات حكومية تتبنى موضوع الطبع، موضوع إبرازهم، موضوع دعمهم بهذا الاتجاه. ونقول أنه كركوك في بين عيوننا اثنيناتهم، ويجب أنه نبقى مستمرين كمثقفين كإعلاميين شباب، يعني من كل هذا، أنه يجب أنه كركوك تبقى قلعة الثقافة والأدب والعلوم رغم ما نعاني من المسائل. ونطلب الالتفات الأبوية، لأنه الحكومة دائما تكون أب للجميع. الالتفات الأبوية من الحكومة ومن الجهات المعنية والمختصة بالثقافة والإعلام أن تحذو يعني باتجاهنا، وأن تنقذ هذا الواقع إلى أفضل. وإن شاء الله إحنا الأمل هو الأساس في نظرتنا، لأن لولا الأمل ماكو حياة. نعم فعلا. وإحنا إن شاء الله الحياة مستمرة أكيد. سيدة ملاك، إذا عندك دعوة أخيرة تحبين تقدميها للشباب، للمثقفين، لزملائك الكتاب، شنو كلمة أخيرة لبالك من ناحية دعوة أو رسالة أو مسج تحبين توصليها من برنامج موضوع المداولة وعبر شاشة قناة كركوك الفضائية؟ أحب أوصل أنه كركوك بعد 2003 كثير صارت بها أمور رائعة، ويعني نفخر بها بصراحة. مثل ما ذكرت، صارت بها مسرح شارع، صار بها ملتقى لأفلام الأنيميشن، صار بها دور سينما، صارت بها كثير أمور. فمثل ما تفضل أستاذ عدنان، إحنا فقط نريد أنه مثلا إذا كان مثلا اتحاد أدباء كركوك أو البيت الثقافي في كركوك أو الملتقى أو
مجرد أنه يستشيرون، يعني أو مو شرط يستشيرون، إنما يخلون الشاب يعني وياهم يصير ضمن اللجنة أو شيء، لأنه الأفكار الشبابية بصراحة يعني فد شيء كلش حلو. فأتمنى يعني ينطونا شوية الالتفاتة الأبوية اللي ذكرها أستاذ عدنان، وأتمنى أنه كركوك إن شاء الله نلتقي أنه صاير بها أكثر أمور. وأشكركم وأشكر البرنامج الحلو. شكرا أكيد. أهلاً وسهلاً. وإحنا دائما في قناة كركوك الفضائية وأيضا عبر كافة البرامج نكون داعمين لكل الشرائح المثقفة وأيضا الشرائح الشابة. غايتنا دائما أن نصل إلى جميع المكونات وندعم جميع المكونات وندعم المثقفين وندعم كل مجتهد. الحركة الثقافية بين واقع والطموح خصصناها في برنامج موضوع للمداولة لأهمية الثقافة اليوم وانعكاسها على المجتمع وتأثيرها على السياسة، وأيضا هي دعوة من خلالكم ومن خلال البرنامج إلى الشباب أن يتوجهوا نحو مسألة الثقافة والكتاب والرواية. وحتى لو كان الدعم الحكومي هو دعم قليل، لكن الإنسان ما ييأس، خليه يبقى يكتب، خليه يبقى يقرأ. كثير من الشباب اليوم عندهم وقت فراغ، نتمنى وقت الفراغ أن ما يروح بالكافيهات وأمور أخرى ما حلوة. أذكر نقطة يعني أكيد تفضلي. اجت ببالي انه احنا تخصصنا هسه بالكتابه، بس اكو الموسيقى احنا ناسيها بكركوك، الرسم نعم. ناسي بكركوك. انا اعرف مجموعه الشباب يمكن هسه يسمعوني، اسمهم النخبه، 3-4 شباب موسيقيين ومغنيين. مع الاسف سدوا هسه المكان المخصص اللي كان به التدريب لانه ما عندهم فلوس الايجار. يعني مع الاسف هم فرقه رائعه وفرقه تقدم يعني فرح، هم يشاركون مثلا أنا كان عندي توقيع كتاب اجوا وشاركوا. فيعني هيك شيء بصراحة انقهرت يعني من سدوه، لأنه ما عندهم تكاليف دفع الإيجار للمكان. نعم طبعا. وهذا أيضا نتمنى أيضا أن يؤخذ بنظر الاعتبار أيضا من قبل السياسيين اللي يدعمون كثير من الشرائح، أيضا الالتفات إلى هذه الشريحة وتوجيه الشباب نحو الثقافة. بالتالي راح يصير عندنا جيل مثقف داعم قوي لخدمة البلد. السيد عدنان البياتي الكاتب والصحفي، يعني جدا سعيد بتواجدك في برنامج موضوع للمداولة وعبر شاشة قناة كركوك الفضائية. نشكرك جزيل الشكر. أسعد أكثر. وأيضا السيدة ملاك الأحمد الروائية والكاتبة، جزيل الشكر لانضمامك إلينا في برنامج موضوع للمداولة. وإن شاء الله نلتقي بحلقات أخرى ويكون الواقع الثقافي أفضل. مشاهدينا الكرام نشكر لكم حسن المتابعة، وأكيد نلتقيكم في الحلقات القادمة. لكم مني التحية عمار الصالحي، في أمان الله.